سالو مي زيلاف التلاميذ ديال الخامس، مرحبا بكم عندي في القناه. بانني بديت هاد العام هذا ان شاء الله انني نخدم حتى لو بروغرام ديال الخامس بالنسبه وابتدائي الخامس السادس. البروغرام بالنسبه لي ما عرفش انني غادي نخدم معكم ورقه بورقه، غادي نمشي معكم بالترتيب ديال الكتاب، يعني نحاولوا نسبقوا الاستاذ. تخليوا لي الصفحه الرقم الصفحه فين وصلتوا، نحاول انني نسبق الاستاذ باش نبقاو نديروا الدرس وندير فيديو اخر التمارين ديال داك الدرس، يعني نزيدكم تمارين باش تزيدوا تضبطوا الامور اكثر، خصوصا ملي يكون عندنا لا برودكسيون اكريت الانشاء، خصك تعلم كيفاش تخدم كيفاش تكتب، عندنا قواعد. دونك ان شاء الله هذا العام هذا غنكملوا. عندكم شي سؤال، عندكم شي تخراج، اي حاجه خليوها لي في لي كومونتير باش نبقى عارفه شنو كاين. يعني عندك اي سؤال اي حاجه تخليها لي في لي كومونتير، انا كنجاوب لي كومونتير كاملين. دونك هاد لاكتيفيتي هذه اللي عندنا، هذا الدرس الثاني، درت معكم الدرس الاول، هذا الدرس الثاني اكتيفيتي ليكتور. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا، غاد الاستاذ قبل ما كيدخل، يعني قبل ما كيبدا يقرا لو تكست، كيتطرح لكم واحد المجموعه ديال لي كيسيون عندها علاقه بالإلوستراسيون. إلوستراسيون يعني التصويره، ليماج اللي عندكم تما. كيطرح اسئله عندها بلو تيتر، يعني باغاتكست. الاسئله ديال الباغاتكست هما المحيطه، يعني كي اونتور، يعني اللي محيطه باش بلو تكست. دونك هنا كيف ما كتشوفوا عندنا التصويره، عندنا واحد لا بيرسون، واحد الشخص، عندنا مكتوب حداه نازا باش نشوفوا لي كيسيون. عندنا لو تيتر ديال لاكتيفيتي. دونك هنايا لي كيسيون اللي عندكم عندها علاقه باش غير ليماج. لا بروميير كيسيون: دو كيل بيرسوناليتي ساجي-تيل سور لا فوتو؟ قالك شكون هاد البيرسوناليتي اللي كيهضر عليها، على من كيهضر هاد التصويره على من كتهضر. دونك نرجعوا للتصويره ديالنا. دونك لا بيرسوناليتي اللي عندنا، رجعنا لا فوتو، ليلوستراسيون، التصويره كمال الودغيري. دونك سي، دونك شكون بيرسوناليتي اللي عندنا كمال الودغيري. دونك حيت ما كاينش لي سباس فين نكتب، غنكتب لكم السؤال الاول الجواب ديالو سي كمال الودغيري. دوزيام كيستيون: كيل اي لو تيتر دو تكست؟ شنو هو عنوان النص؟ دونك نرجعوا للنص ديالنا. دونك هذا هو لو تيتر اللي عندنا: كمال الودغيري بروميير ماروكان على نازا. حنا نقراو نعرفوا شنو هي لا نازا، بروميير ماروكان على نازا. دونك هنا هذا هو لا دوزيام كيستيون. لا troisième question: d'après le titre، قالك يعني من خلال هذا العنوان هذا، quel est le pays d'origine de كمال الودغيري؟ قالك شنو هي البيي، الدوله الاصليه، لوريجين الاصل ديال كمال الودغيري. دونك بيان سور لو ماروك، حيت في لو تيتر قالوا لنا بروميير ماروكان، مغربي، اذا شنو هي الدوله؟ هي لو ماروك. لا كيسيون 4: d'après le titre، قالك من خلال لو تيتر، هذا العنوان هذا، اي لا فوتو يعني والتصويره ديال هاد لا بيرسوناليتي، كيل انفورماسيون يعني شنو هي المعلومه، تروفورا-t-on دون سو تيكست، يعني شنو المعلومات اللي غادي نلقاوها مثلا في هاد التكست. يعني هكا كتفكير ديالنا من خلال يعني شنو فهمنا من التصويره، شنو فهمنا من لو تيتر، شنو غادي نقراو في هاد لو تكست هذا. دونك غادي باينه يعني كيدورون على واحد الشخصيه، اذا غنقراو على لو باركور ديالو. دونك هنا لا ريبونس لو باركور يعني المسار بروفيسيونيل دو كمال ودغيري اي سور سون ليو دو ترافاي، يعني غنهضروا على المسار ديالو، العمل ديالو، في المكان فين كيخدم. دونك هادشي اللي غنقراو في لو تكست. دونك هذا هو لو تكست ديالنا. مازال واحد السؤال اخر ما طرحوش لكم في هنايا في هاد لي كيسيون، وحتى هو عنده علاقه بلو باراتكست، يعني بداكشي الخارجي ديال لو تكست. مثلا نقولك دو اتيري سو تكست ولا سي تكستري، يعني شنو هي كاين لا سورس، يعني شنو هو المصدر ديال هاد لو تكست هذا، منين جانا المصدر. دونك الجواب هو اللي كيكون هذا اللي درت له اطار، بيان سور هو مصدر النص، هو لا سورس ديال لو تكست ملي خداو لينا هاد ليكستري هذا. دونك دابا نشوفوا لو تكست ديالنا. كمال الودغيري est arrivé aux États-Unis à la fin des années 1980. قالك هاد كمال الودغيري انه جا لي زيتازوني، الولايات، على فان يعني في الاواخر ديال 1980. لما كيهضروا لنا دابا عليه، كيهضروا لنا على حياته. pour faire des études supérieures يعني باش يكمل الدراسات العليا ديالو dans la recherche spatiale. domaine pour lequel يعني هاد الدومين هذا lequel il a nourri une grande passion depuis son jeune âge.
يعني شي واحد عنده واحد الباسيون على واحد الخدمه كيخدمها، يعني باغيها بشده. 13 ans après، يعني من داز 13 عام من بعد من يبدا جا كما قريتو، داز 13 عام، il devient ولا هو لو بروميير ماروكان، اول مغربي انتغري لا نازا، اللي دخل لا نازا. اذا شنو هي هاد لا نازا؟ حنا ديما كنسمعوا لا نازا كتعاير بها شي واحد، كتقولوا مالو كيسحب راسو خدام في لا نازا. اذا بصح لا نازا راه شي حاجه، دونك هي وكاله ديال الفضاء في الولايات المتحده. il y occupe jusqu'à aujourd'hui، اللي مازال هو خدام فيها حتى لدابا aujourd'hui. plusieurs postes de responsabilité، عنده بزاف ديال لي بوست مسؤوليه، يديريج يعني وكيوجه افيك بوكو ديريج، يعني خدام فيهم كيديريجي داك لي بوست ديالو، يعني ضابط اموره افيك بوكو دو سوكسي، يعني بالنجاح، يعني عنده دو نومبرو بروجي. اذا كيهضروا لنا على المسار المهني ديالو، يعني خدام فيهم مقابلهم غادي عنده بزاف ديال لي بوست خدام بنجاح. سي نومبروز ريوسيت، لك هاد النجاحات ديالو الكثيره lui ont permis de devenir، مكنت ليه انه يصبح devenir l'un des savants، يعني واحد من العلماء les plus primés au sein de la NASA au cours de ces 10 dernières années. يعني مكنت له انه يكون لي بلو بريمي، يعني في هاد لا نازا هادي في السنين الاخرى، يعني العشر سنين الاخرى. دونك هذا كيضرنا عليه، يعني عطانا واحد شويه معلومه بسيطه على هاد الشخصيه. اذا دابا نشوفوا لي كيسيون ديال الكومبريونسيون اللي عندهم علاقه بالنص. دونك هنايا عندنا لي كيسيون ديال لا كومبريونسيون. كون كمال ودغيري est-il parti aux États-Unis؟ فوقاش مشى؟ quand هي متى، فوقاش مشى les États-Unis. donc la réponse il est parti aux États-Unis، يعني من خلال النص، يعني à partir à la fin des années 1980. dans quel domaine، deuxième question، dans quel domaine a-t-il fait ses études؟ يعني في أي مجال هو دار الدراسة ديالو، قرا كمل القراية ديالو. donc il a fait ses études à la recherche spatiale، كيف ما قلنا هو في البحث ديال الفضاء. troisième question، أبحاث الفضاء. la troisième question، qu'a-t-il fait au sein de la NASA؟ يعني شنو كان كيدير هو، شنو خدام؟ il occupe plusieurs postes، عنده بزاف ديال لي بوست. اي ريبونس جاوبتيه من لو تكست راه كوريكت. la quatrième question، a-t-il réussi dans son travail؟ قالك واش هو نجح في العمل ديالو. الا كانت وي جوستيفي تا ريبونس، تعلل الجواب ديالك. كانت نو غادي تعلل الجواب ديالك. يعني الا قلنا وي راه نجح، اذا خصنا لا جوستيفيكاسيون، التعليل كنهزوه من النص، كنهزو شي جمله كتبين لينا من النص ان راه نجح في الخدمه ديالو. دونك لا ريبونس اللي خديناه من لو تكست اللي غنقولوا وي il a réussi. دونك لا جوستيفيكاسيون هي هذه كزيتها من لو تكست، كاتبين سي نومبروز ريوسيت، يعني النجاحات العديده ديالو لوي بيرمي، مكنت ليه دو ديفونير. المهم عندنا واحد لافراز حتى الاخر، هذيك انا خديت لكم على بوين باش ما نطولش عليكم، هذيك حتى الاخر هي لا جوستيفيكاسيون التعليل. دونك هنايا عندنا كاتبين جاميليور ما برونونسياسيون. جاميليور يعني نحسن لا برونونسياسيون ديالي. عطيت لكم واحد هاد الباراغراف، لو بتي باراغراف باش تقراوها. باسيوني، دونك نقراها باش تسمعوا النطق ديالها مزيان. باسيوني d'histoire et de science depuis son plus jeune âge. Kamel Oudghiri arrive aux États-Unis, la liaison, à la fin des années, la liaison 1980, pour poursuivre ses études supérieures. La deuxième fois, je répète, passionné d'histoire et de sciences depuis son plus jeune âge, Kamel Oudghiri arrive aux États-Unis à la fin des années 1980 pour poursuivre ses études supérieures. Donc هنا la prononciation خصها تكون correcte
وتكون لا ليزون كتربطوا ما بين الحروف وتكون اس باش تكون يعني النطق زوين. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للدرس ديال اليوم. ان شاء الله تسناو الدرس اللي من وراه ديال ليكتور نيت نخدموه عاد ابخي نديرو لا لونغ القواعد، وقلنا نديرو قواعد وفيديو اخر فيه التمارين باش تضبطوا الامور ديالكم مزيان. عندكم شي سؤال شي حاجه خليو لي في لي كومونتير حتى اللي كنتو وصلتوا يعني مازال فتوا هاد الصفحات هادو، قولوا لي باش نحاول نتافونسا معكم بزاف.